ولدي انايا جيت ولد 19 عام، وكان عندي ال quatrième année، وقريت وكنت حافظ القران. في le 1/10/66 دخلت l'armée، جيت في الجيليس، في اللواء الخفيف الامن، دوزت فيه 7 سنين. من تما من سيدي سليمان مشيت، من سيدي سليمان استدعونا، يعني احنا مشيت volontaire، ماشي زعما داروا علينا الاخر ولا التجريده المغربية للدفاع عن الوطن العربي. لبيت النداء ودفعت الطلب ديالي ومشينا لهرمامو. استدعونا، مشينا لهرمامو، كنديرو تما التدريب على داكشي اللي غادي ندافعو به، ومعنا الروس. مشينا لوجدة، من هرمامو بير طمطم لوجدة، جوزنا تما شي ايامات، ركبنا في ال train لوهران. تلاقاونا الجزائريين في وهران، تما فطرنا petit pain، petit pain الوحيد، كاس القهوة. من تما ال bateau ديال الروس. شحال دوزنا في البحر؟ 7 ايام، بين الليل والنهار قول 14 يوم اخي. وحنا نزلنا في اللاذقية، داونا من تما direct لل tranchées اللي كانوا فيهم العراقيين تما، حرقوهم مساكن بالنابالم، مبيوعين، حرقوهم اليهود. احنا نزلنا في الليل باش يقولوا لنا في الصباح، قال لك بكري، قال لك حفروا ال tranchées راسكم، الطائرات راهم كيصوروا، حفروا، راه هنايا حرقوا هذا. ودوزنا ما دوزنا، جا الوقت ديال اللي غادي الهجوم. مصر هجمت في 2، جانا message، حنا هجمنا في 2:15. حنا كنا دارونا جهة جبل الشيخ، ولكن حنا ما كانش عندنا الخبار، بما ان ال commandant حلاوة كاين مع اليهود و commandant حلاوة مع السوريين. نهار 5 ايام باعونا السوريين ودازو اليهود، دازو لينا ال base aérienne ديالنا وقطعوا لنا ديك الخيوط ديال OO 8 ديال الاتصالات. عاد كان عندنا واحد الراديو شدينا به الناس ديالنا في قطانة، هذاك هو المركز ديالنا في قطانة. قال لك ال repli قطانة 40 كيلومتر. ايوا دبر راسك، اليهود جاو كوبتيرات كيصورونا، وراه نديو راسكم المغاربة، غادي نديكم للبلاد ديالكم ونديكم بعد تاكلوا وتشربوا وهذا. حنا رحنا ما حنا تربينا في المغرب وحنا من المغرب. حنا درنا ال repli بالليل، هربنا من بلغنا لواحد الجبل بالليل، بقى يضيع الحال ونشوفوا العراقيين جايين اليهود، يعني البلاصة اللي فيها المسجد كيضربوها، والبلاصة اللي فيها ديك الصليب ما كيضربوهاش يا اخي، الدوار اللي فيه الصليب ما فيتلاقاو بيت جين، واحد البلاصة يقولوا لها بيت جين. الى مشوا الشهر بقاو يضربوا يضربوا يضربوا، فيلم، والله الا دوزنا فيلم اخاي في ديك الجبل. الشهر كيدخل في الشهر، سبحان الله، وهما يشيروا لنا مغاربه، هما اخويا اللي ردوا اليهود من دمشق، ما خلاوش اليهود يبلغوا لدمشق لان كان فيهم الحر، ديك الشمتان اللي حرقوهم في ديك البلاصة اللي نزلونا فيها، ديك ال tranchées ديال المساكن العراقيين، رجال العراقيين. مشينا لواحد الدوار يقولوا له عرني، صبناه ما يخملوا وجري، قلنا ما ايوا حنا فينا الجوع، يعني هل واش فيه شي سمون؟ قال لك فيه، عطاونا مساكن الخبز. بلغنا تلا غدا في العشية القطنه، هذاك هو البلاصة ديالنا. هو بقى ديك الساعة اش كيديروا؟ الطائرات والصواريخ اخاي ديال الروس، اش كيدير لهم ديك الصواريخ ديال الروس؟ واحد الجبل يقولوا له جبل عنتار حدا قطنه، ودونا المزة للمطار، كينزل علينا الكره خايف مزه في المطار، وبالليل كنعرف الكره منين كاش. يعني هما الناس ناس متخلفين، ما هماش الناس يعني، ما هماش الناس يعني صحاح. لا، شنو عندهم في الشعار ديالهم؟ انا عربي بس، صافي صافي. يقول لك انا لا تسال عن ديني وعن لا تسال عني وعن ديني، انا عربي بس. هذا الشيء اللي عندهم. ومن تما دوزنا 13 شهر اخي، كان معنا الجنرال الصفريوي، وكان معنا ال lieutenant-colonel بالحاج، كان تهلا. جينا بحالنا عطاونا permission شهر، من ديك permission ما كياخذوا الراساليما وصافي. طلعنا لتاويما، بقينا هكا. انا عاودت لكم ديك هذاك الشيء ما خصوش يتعاود. داروا مؤتمر فاس، قال لك الا ما طراش شي مشكل راكم بخير، وطرات شي مشكل راكم في الخطر نتوما صحاب اللي جاو من سوريا. ال prime de guerre شدينا، ال prime de guerre عطاوه لينا للمغرب، ولكن ما عطاوه ليناش حنا، دوبلوا لنا عام بعامين ديال سوريا، ديال الحرب، عام ديال سوريا في 28 دوبلوا لنا عام بعامين، درنا عام بعامين. هي هذيك داروا مؤتمر، شكو باش يمشي معاهم، شكو كان معاهم ديك الساعة، كان معاهم الجماني، قال لهم ودي كاين 6000 البوليزاريو في القلتات زمور، إلا شديتو القلتات زمور راكم شديتو الصحراء كاملة، لأن إسبانيا عمرها ما دخلت القلتات زمور، لأن كوا هذيك القلتات زمور راه القلتات زمور، يعني passage من عندها زوج باساجات، الأول والثاني، ما عندكش منين يدوز، لأن الجبال جات مدورة بالجبال، passage في الأول passage الثاني. شكون باش يمشي؟ دار لهم الملك الله يرحمه الحسن الثاني، قال لهم ودي خطروا البطايونات اللي بغيتو للضباط ديالنا. داروا معاه اجتماع فاس، دار لهم اجتماع، شكون واش اللي البطايونات اللي بغيتو ديوه، خطروه من دابا، خطرونا حنايا صحاب سوريا، قال لك عندهم الخبرة وعندهم هذا، كلهم داروا septième GM، septième GM. قال لهم واش septième GM؟ شكون الناس؟ قال لهم هذوك الناس اللي جاو من سوريا. ايوا اذا قال لهم رجال، انا غادي نشوف المقدوريه ديال هاد الناس، الملك الله يرحمه. المهم اسيدي مشينا، ما كونفوكونا 75 المسيرة جاية وحنا ماشيين، قلت لك دينا معنا الدراري دربناهم بعد بنقرير وهذا، ومشينا لطنطان، من طنطان مشينا في الكاميونات civils، دخلنا العيون. شحال دوزنا، انا بيدي كنت في l'aviation تما ندرب 73 دري. شكون كان الكولونيل أعزيز او باقي في الحياة، كان معايا واحد الكابران، وهذا ذاك الكابران قالوا لي كان مكناسي، قال عطية القيطون وعطية الموزيط، انت غادي تبقى تدرب الدراري ديك 73 في l'aviation ديال العيون، وهو غادي يمشي، راه كاين في مربي ربو، كاين شي بوليزاريو، كاين شي مناوشات تما باش يمشي، انت بقى هو يمشي. مشى تقلب بهم الكاميو، مساكين ماتوا كاملين. الكاميو في الدشيره، كاين واحد الحضرة وكاين شي نخيلات تما وهذا، يعني حضره من الباب الى حتى الواد، حضره واحدة. الكاميو مشى يدور، طلع في الجبية بط، تقلب على الناس مساكن، ولاو يجبدوهم تحت الكاميو، ماتوا فيها 7، ماتوا 7 ديال الناس مساكن. يا هذيك بقينا اش باش يديروا لنا باش نمشيو، هي هذه باش نمشيو للقلتات زمور. جمعونا كاملين، مشينا للقلتات زمور، بلغنا الباب الاولى وضربوا l'artillerie، وجبرنا بعد الغلب ما عندهم شتين تما، حسن حنا بنتلاهو مع الغلب ما غاديش، لان العدو كيلهيك، خصو ما فيهاش يلهيك. حنا ما تلهيناش. ال colonel commandant قجيل الله يذكره بالخير، وانا كنحييه من هذا المنبر، راجل ونعم الرجل اخي. قال لنا حطوا الحاجة اللي هي ثقيلة عليكم، طلعوا غير ال munitions وطلعوا. والله اخي ما بقى القتال الا صيمان، احنا الى 5 ايام القتال. الليل والنهار بيننا وبين البوليزاريو، بل حررنا البوليزاريو، ما كاينش الجزائر باش حررنا القلتة زمور. الجزائر هي غا تدعمهم، الدير ما كتبانش، ولكن فاش تفضحت هي من شادين هذيك الناس ديالها وهرب شنقريحة. أنا جاي لك لهذا الموضوع ديال شنقريحة شنو طرا له. هو صالح، تا صالح كان معاه، صالح تا هو كان قايد صالح، الضباط ديالهم اللي كانوا هذا هربوا، أما الآخرين شدينا شي ضباط وشدينا. المهم 5 أيام قلت لك باش صبنا واحد الغواد واحد الدرية، وهذاك ال commandant قجي مسكين كان معنا في الخط الأول، كيقول له بدري reculer، كيقول له أنا مع الرجال ما نركولوش. اللي تبليسا كيقول لي سير جرو، هو باقي في الحياة قجي. كنمشيو نجر اللي تبليسا الأول والثاني والثالث، وكنجر مساكن الدراري مبليسيين، يعني شدونا في الواطية، ما عندك ما دير إلا غطى صافي. راه كانوا هما واحد الإنسان ناصب لك وأنت عاد ماشي، ما عرفتش شنو قدامك، ما عرفتش شنو هي هذه. نهار الخميس قلت لهم ال commandant، قال لي نعم، قلت له غادي نديروا الصلاة على النبي ونزيدوا، واللي ليها ليها، ما نبقاو هكا، هما من ليه وحنا منها، هما من ليه وحنا من هنا، حنا باش نزيدوا ليهم direct، واللي كتبها الله هي اللي غتكون. قال لي كيفاش؟ قلت له هادشي اللي كاين. نوضنا نهار الخميس يا صلاة البيت، قلت لك هي باش سمعنا واو واو. قال لي ديك الدري مسكين حنيني مني ملال، قال لي هذا الغود ديال البنات وين؟ قال لي والله الا الغواد. مشينا جبرنا واحد البنت جيفوها، داروا لها واحد الشاش فوقها وجيفوها. ناس البوليزاريو. بوليزاريو اخي. اما هما هربوا، فين مشاو؟ مشاو على بير العيديات، هربوا هنا لبير العيديات بوليزاريو. المهم اسيدي من تما اش باش يديروا لينا، رجعنا جابونا انا جاي لك، جابونا باش نرتاحوا، عطينا راندينا لل quatrième REM ديك القلتات زمور. حنا فين مشينا؟ مشينا ارتاحوا زعما، قال لك انتم خصكم زعما. مشينا بين العيون والمرصال واحد القاشله تما جلسنا. شنو يديروا لنا؟ ابد بقاو ديو ال convoi، كان ديو ال convoi ودي اخي من العيون لطنطان، والله ما كنخلو فيها الا الطايح اكثر من الواقف، وبالخصوص في واد شبيكه وواد الواعر وواد مربي ربو اللي فيها القهاوي دابا والناس مرحه تما. ما يقولوش هاد البلاصه هادي راه حروها الرجال، خصنا نتفكروهم. هذا من الناس كيتفكروا الا نفسهم، ما كيتفكروش الناس اللي حروا.